السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعي قناة عالم حنان. اليوم ان شاء الله جبت لكم هاد الدريس اللي كنتمنى يروق الاعجاب ديالكم. راه ساهل في الخدمة حتى بالنسبة للمبتدئات. الا عجبكم الفيديو اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وما تنسوش اللايكات والتعليقات ديالكم. على بركة الله نبداو العمل. اول حاجة كنخدموا عقدة البداية، كناخدو الثوب نبداو العمل ديالنا. وهاد الدريس راه ما كنحتاجوش فيه الحبيك، يعني بالنسبه اللي عندهم مشكل في الحبيك غيجيهم ساهل في الخدمه. نضربو في الثوب، نحاولوا نبعدو شويه ما نقربوش، حيت هاد الدريس اللي بغا يديروا فيه قفطان ولا جلابه ولا حاشيه ديال ناب ولا سرابت. كنديروا غرزة حشو، كنخدموا 3 سلاسل، 1 2 3. كنجيو للقياس ديال هذوك 3 سلاسل وكنزلوا الثوب كنديروا غرزة حشو. واحد 2 3 غرزة حشو. كنبقاو هكا حتى غنكملو المكان اللي غنديرو فيه الدرس، واش كم ولا قب ولا حاشيه ديال غنديروها في سربيته. كنبقاو مستمرين 3 سلاسل غرزة حشو حتى كنكملو السطر ديالنا. هكذا كنستمروا حتى نكملو، ونرجع نوريكم التتمه ديال هاد الدرس. هنا من بعد ما كملنا هاد الخدمه ديالنا غادي نقلبوا العمل. من بعد ما قلبنا العمل غنخدموا 3 سلاسل، 1 2 3، وغنجو لهاد الفراغ الثاني وغنديروا غرزة حشو. نخدموا تاني 3 سلاسل، 1 2 3، غنجو لهاد الفراغ غنديروا غرزة حشو. وغنجو لهاد الفراغ هذا غنديروا 3 أعمدة بلفة واحدة، 1 2 3. غنخدموا 2 سلاسل، 1 2. غنعاودو في نفس الفراغ غنخدموا 3 أعمدة. ثلاثة. غنجو لهاد الفراغ الموالي غنديرو غرزة حشو، نخدمو 3 سلاسل، 1 2 3.
غنجيو لهاد الفراغ غنديرو غرزة حشو، 1 2 3 نجيو للفراغ نديرو غرزة حشو، 1 2 3 نجيو للفراغ غرزة حشو. غيتكونوا عندنا 3 فراغات هنا، 1 2 3. غنجيو لهاد الفراغ تاني غنديرو 3 أعمدة سلسلتين، 3 أعمدة في نفس المكان. غنستمروا بنفس الطريقة حتى غنكملوا هاد السطر، ونعاود نرجع معكم باش نوريكم الكمالة ديال هاد الخدمة. سلسلتين، ثلاث أعمدة. هذا هو الشكل ديالنا، وكنجيو حتى لهنا لهاد الاخر. كندير واحد السلسله، كنديروا عمود في هاد غرزة حشو الاخيره باش ما تجيناش الخدمه ناقصه. ثم كنقلبوا العمل. غنخدموا 3 سلاسل، 1 2 3. كنجيو لهاد الفراغ كنديروا غرزة حشو، وهنا في هاد الأعمدة فوق كل عمود كنخدموا عمود. هنا 1، عندنا 3 الأعمدة غنخدموا 3 الأعمدة فوق كل عمود عمود. اثنان، 3. ملي كنخدموا هذا العمود الثالث كندوزو لهاد هاد الفراغ غنخدموا فيه عمودين، 1 2. يعني كيولوا عندنا هنا 5 الأعمدة. كنخدموا 2 سلاسل في نفس الفراغ، غنخدموا عمودين، 1 2. ثم غنخدموا فوق كل عمود عمود، يعني هنا 3 الأعمدة بالإضافة لهادوك الجوج كيولوا عندنا 5 الأعمدة. غنجيو لهاد الفراغ غنديرو غرزة حشو 3 سلاسل، نجيو للفراغ غرزة حشو 3 سلاسل، الفراغ غرزة حشو. هنا كانوا عندنا 3 تاع الفراغات. هنا فوق غنخدموا، ملي غنخدموهم غادي يوليو جوج عندنا، غيتشكل عندنا بحال المثلث. غنجيو فوق الأعمدة فوق كل عمود عمود، غادي نخدموا بنفس الطريقه اللي خدمنا
هذا الشكل الاول. غنمشيو حتى نكملو الخدمه. مني خدمنا هاد السطر الثاني، هذا هو الشكل. وفي الاخير ضروري ما كنديروا ديك السلسله وكنديروا عمود في هاد الغرزه الاخيره باش ما تجيناش الخدمه ما مقاداش. غنقلبوا العمل. غنخدموا 3 سلاسل، 1 2 3. طبعا في الفراغ كنديروا غرزة حشو وكنجيو لهاد الأعمدة. هنا عندنا 5 الأعمدة ومن هنا 5 الأعمدة. فوق كل عمود غنخدموا عمود، من بعد غندخلوا لهاد الفراغات غنديروا 2 الأعمدة، يعني كيوليو عندنا 7 أعمدة. ديما نحسبوا باش ما نغلطوش في، ما تجيناش الخدمه عوجه. 1 2 3 4 5. هما دابا خدمنا هاد 5 الأعمدة وغندخلوا لهاد الفراغ غنديروا عفوا غنديروا 2 الأعمدة. نخدموا سلسلتين وغنعاودوا في نفس الفراغ 2 الأعمدة، وغادي نعمروا هذوك الأعمدة فوق كل عمود عمود. فوق كل عمود غنخدم عمود. ديما في الكروشي خصنا نحسبوا كروشي ولا راندا ضروري من الحساب باش ما نغلطوش، حيت الا غلطنا مشات لينا الخدمه. ضروري ما كتجي عوجه من شي بلاصه. هكذا كملنا الاعمده. غنجيو لهاد الفراغ غنديروا غرزه حشو 3 سلاسل. نجيو لهاد الفراغ غرزه حشو. هنا كتلاحظوا راه تكون عندنا بحال مثلث. هنا لتحت كانوا عندنا 3 الفراغات، هنا ولاو 2، هنا كيبقى 1. صافي كنستمروا بنفس الطريقه اللي خدمنا هاد الضريس من هنا حتى غنكملوا السطر ونرجعوا نكملوا العمل ديالنا. بعد ما كملنا السطر غنقلبوا الخدمه ديالنا على وجهها هذا وغنبداو نكملوا العمل ديالنا. نجيو للعمود الاول غندير واحد السلسله، بعدا غنجيو للعمود الاول غنديروا فيه عمود. غنخدموا 4 سلاسل، 4. وغنجيو لهاد الفراغ هذا وغنديروا غرزه بيكو، غنسدوها بمنزلقه. غنفوتوا عمود ونجيو للعمود اللي من بعدو غنديروا عمود. خدموا 4 سلاسل، بيكو
نجيو لهاد الفراغ كنديرو غرزة بيكو، كنفوتو عمود ونجو للعمود الموالي كنديرو عمود، ثم غرزة بيكو، 1 2 3 4 غرزة بيكو، كنفوتو عمود كنجيو لهاد العمود قبل من هاد الفراغ كنديرو عمود، هاد 2 3 4 نديرو بيكو، كنجيو لهاد الفراغ كنديرو فيه عمود وغرزة بيكو، كنجيو للعمود اللي حداه، حيت هنا الا لاحظتوا خدمنا في عمود فتنا عمود عمود فتنا عمود وجينا اخر عمود هو هذا اللي قبل من الفراغ، هو هذا خدمنا في هذا الفراغ عمود وغنجيو للعمود اللي حداه غنخدمو فيه عمود. دابا كنفوتو عمود وكنخدمو في العمود الموالي. مني درنا الغرزه الاخيره اللي هي غرزه بيكو غنجيو لهاد الفراغ هذا غنديرو غرزه حشو وغنستمروا بنفس الطريقه اللي خدمنا غرز بيكو في هذا الضريس، غنخدموه بنفس الطريقه حتى نكملوا العمل ديالنا ونوريكم النتيجه النهائيه. وهذا هو الشكل النهائي للدرس ديالنا، كنتمنى يرق الاعجاب ديالكم والى فيديو مقبل ان شاء الله.